خليكوا الجيش يا رجال. ابن انا معجل مصلحتك يا عادل. ارجع الله والنبي يا باشا والله واللي بسلم على اختي ربنا يخليك ابو سيدك اسلم بس مفيش مانع. بسلم على اختي اسلم على اختي اماني خد بالك من نفسك يا عادل والنبي ما تخاف. انا اعملك في ربنا كبير النهضه لسه في نهضه يا عادل. خلي بالك من لساني عادل يا اخويا حبيبي يا حاج علموه عيال علموه عيال علموه عيال كلنا ما اتعلمتوش. عادل صلي يا عادل صلي ربنا يقعد مع الجدعان يا عادل. قومي شادي ده كلام في حد يقعد كده برضو؟ اقعدي اقعدي استغفر الله العظيم. احنا لنا الحمد لله خلاص يا ستي سلمنا لي الجيش وهيرجعوا السجن وهيشنوه كمان. حتى انت مقلب سنان حتى انت ضحكت عليا حطيت لي رصاص في شنكي في المسدس. ستي كأنك قتلتيه يعني هما شوية الدم دول اللي هيفرقوا؟ اديكي فشيتي غلك. الحمد لله. كنت هتروحي في داهية يا عبيطة. لو كنت قتلتيه بجد كان زمانك في السجن دلوقتي. أنا خفت عليكي. اسمعيني يا شادي. أنا عارف إنك بتحب أبوك قد إيه. بس لو عايزة تريحيه فعلا في تربته تنزلي تفتحي المكتبة وتقفي فيها زي أجدع راجل في بين السرايات. واحنا كلنا معاكي. انت تقدري يا شادي عشان انا عارفك بنت جدعة. كده بقى ابوك هيستريح في تربته. يبقى مطمن عليك يا عبيطة. هتبصي لي يا بنت وانا بكلمك؟ انا مش زي السني ولا ايه؟ صلي على النبي بقى. قومي اعملي لنا كوبايتين ليمون والا والله اضربك بالمسدس الفشين كده. سادتي وسادتي نقدم لحضراتكم الآن بيانا هاما من رئاسة الجمهورية. اقعد يا حبيبي تعال. اقعد يا علي. بس يا اخوانا الراجل هيتكلم اهو. على الله بس يقولوا حاجه جديده، الناس خلاص تعبت. يا جدعان ده لازم يمشي ويسلم البلد لمجلس رئاسي يقوده الشباب زي انا وعلي والهجان كمان. يا عم انا رئيس جمهوريه نفسي. الله يرحمك يابا كان بيحبه والله العظيم ما هتشوفوا ايامه دي تاني يا جدعان. طبعا ما احنا مش هنشوفه، ابني مش هيشوفه خالص، واحنا بقى عايزنا نبقى زيه كمان ما نشوفش. استبشر خير يابا استبشر خير يا جدعان. نهدى عايزين نسمع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المواطنون، في هذه الظروف العصيبة التي تمر بها البلاد، قرر الرئيس محمد حسني مبارك تخليه عن منصب رئيس الجمهورية، وكلف المجلس الأعلى للقوات المسلحة لإدارة شؤون البلاد، والله الموفق والمستعان.
إذا نحن أمام المنصب شاغر الآن، منصب رئاسة الجمهورية شاغر الآن. هذا هو ميدان التحرير في تلك اللحظات، نستمع إلى ردود أفعاله. الله مالكم، ما نجرب حد تاني يمكن البلد تنضف وريحتها تحلاوي. طب ايه يا اختي اكتر من كده؟ كانوا سابوه ال6 شهور دول وهو ما كانش هيورث ابنه. انتخبوا بقى اللي انتوا عايزينه. والنبي ايامه يا اختي كانت حلوه، كانت كفايه خطوبه. ما يلا نروح يا ابني. خليني يابا شوية مع الناس. ما يلا يا حبيبي عشان اروح البيت. زغرات ياما، ما بتزغرطيش ليه؟ زغرات ازغرط ايه يا ابني بعد اللي حصل لك ده؟ هو انا جوايا فرح ولا زغاريد؟ افرح ياما، أنا حاسس إن أنا دلوقتي شايف أحسن من الأول. زغرتي زغرتي عشان ابني. حاضر. وادي ابنتك جت اهي. لذيذ. خد بقى، تعالى احنا بقى وسيبوهم يفرحوا بالعرايس. يلا هم ونزاح، خلينا نرتاح بقى. يا اختي الله اعلم، اللي نعرفه احسن من اللي ما نعرفوش، مش عارفين مين اللي جاي. ما هو اللي زيك اللي ما بيفهمش يقول كده، التغيير حلو مفيش كلام. يلا تعالي ندي دور. مفيش شماريخ ولا جد. الف مبروك يا معلم. الف مبروك. هو عمل تواصل ومشي زي ما قلت لك يا عم إن شاء الله هتسهزة والحياة تبقى حلوة إن شاء الله. ان شاء الله يا رب. أقسم بالله أنا حاسس إن مصر دي هتبقى أحسن من أسبانيا ومن فرنسا كمان. اسبانيا فرنسا ايه يا عم؟ يا عم قول الغفوره بس تفك. الف مبروك الف مبروك. بس اكتر يا ولاد. بس زغرات ولا ايه ده؟ انتوا بتعيطوا ولا ايه؟ والنبي صعبان عليا، ما كنت سبته حبه. الله والله انت طيبه ولا فاهمه حاجه. بقول لك ايه، اعملي كوبايه شاي ولا اقول لك خليه شربات. يلا يا ولاد. بس الله يا بس. الله يا بس. الله خلي البلد تشم نفسها. انتوا تسكين يا عم. والنبي يا حسين. يا رب بقى الرئيس الجديد يرجع عفو العادل وفرحتنا تكمل يا رب.